عم يمشي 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 هيك لحتى وصل لحديقة القصر. وقف هيك. أمي كأنه في حدا ناحل المشرقة. فضايل الله والنبي، أنا فايت أجيب فرد أبي. شو فرد وما فرد؟ شو عم تعملي هون عندك ولاد؟ قرب بيتك. شو عم تساوي؟ جوعانة جوعانة. يخرب بيتك شو بتعري، عم تروحي بالعرض وبالطول، يخرب بيتك منين بدي لحقلك أكل أنا؟ سلفي بقدر أفهم أنت مين حطك وصي علي؟ أنا يا ستي حطيت حالي وصي عليكي ياسمين. الناس بلشت تحكي علينا شروي غروي. يحكن الحكاك، لا تقولنا، قول عليك مو علينا، ايوه؟ لك انت مبروك شي نص اجدب حمار. دير بالك شريف افندي، انا ما بينحكى معي هيك حكي. انا الكتب اللي قريانها اذا بصفها جنب بعضها البعض بتعمل طريق لعرباية ابوك من هون للمرجي. ولك عم تعيرني انه ابي عربجي ولك نص دكه.